سلام سلام بنات، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا غاية، اموركم غاية، احوالكم مليحة. ان شاء الله نلاقيكم هذا الفيديو في احوال جيدة. اليوم روتيني لنهار الجمعة. ثم بديت اول حاجة ديت بناتي وجيت، parce que حنا في الترك راكم تعرفوا الجمعة يقروا الولاد. ديت بناتي وجيت هنايا، نقيت الدار. الله الله، هنايا هويت الدار نقيتها، راكم تعرفوا ورا البنات ورا الخالطه هذيك تاع الصباح، surtout كي يمشيو يقروا ويقلعوا لك الكسوة يلبسوا منا، راكم تعرفوا. هنا نقيت كامل. بغيت نوريكم هاد العفسة تاني شابه، تدبيره شابه بزاف. هادو اذا لقيتهم ما تراطوش البنات شروهم، parce que على الولاد الصغار هكا كي ياكلوا يوسخوا، راكم تعرفوا هادو يرفدوا عليكم بزاف. غير هما تغسليهم ديرهم في الماشينه وصاي، يبقى لك تمسحي ال canapé هكا حاجة خفيفة وصاي. ولا الناس اللي دير الصالون تاني تنجم تخدم ديرهم. وهنايا نقيت اول حاجة ال chambre تاعي، ومن بعدها جيت هنا نقيت الصالون. وهنايا البنات كنت عارضه déjà صاحبتي المغربية على كسكس جزائري، استمالا direct الكوزينة. هنايا اول حاجة درت هنايا الدجاج، درت les épices، البصله راكم تعرفوا هنايا كاع قليتها، درت خضرتي اللي طيب مع الدجاج في الضرب الاولى اللي هي كما نقولوا حنا الزروديه، والحمص. هنا الحمص غير شوية، ما درتش بزاف. هنا غسلت الطعام تاعي وخليته ينشف شوية، وهنايا وجدت الخضرة تاعي اللي تجي من بعد واحد نص ساعة كي نحل عاود نحل كيكوطه. هذه هي. هنايا بعد ما حليت الكيكوطه درت هذوك الخضرة اللي طيب من بعد مع هذا الفلفله والكابويه وكاع هاد الامور. هنايا البنات هاد الفكرة كنت ديتها من عند ماما، هاد الفكرة كديرها لنا ماما، عقلتها تشهيتها وقلت والله غير نديرها هكا. حنا بالعادة الحمص نديروه مع الخضرة الطيب، بصح درك هنا déjà انا عندي الحمص طايب بالفريجيدان نطيبه انايا. بعدين انا جبت شوية la sauce غير باش تكون هكا تدي هذيك البنه تاع الدجاج وكاع، ودرت معاها الزبيب، درت شوية قرفه وشوية سكر وخليتهم يطيبوا غاية ويعقادوا. هنايا عاودت الطعام تاعي، عاودت المرة الثانية، normalement هذيك المرة الاولى اللي غسلتها، المرة الثانية، ومن بعد درت لها الملح. انا مانيش من النوع هذاك اللي يقول لك ديري الطعام عاوديه بالمحامي، وهذيك غير شكيل، هذيك غير مقطوعة اليد اللي ديرها. انا كون نعاوده شوية وتيسلقوني يديا ونحرق من يديا ماشي طعام. هنا ها هو الطعام تاعي كيفاش خرج مع هذيك الحمص وهذاك الزبيب مع السلجة. الله الله جا تحفة، جا حاجة تهبل تهبل الطعام. انا نموت على الطعام، انا من نوع الناس، من النوع اللي نبغي الطعام. وهنايا حطيت صاحبتي، حطينا في الارض شغل في الطابله في الارض وكاع، درنا مايده parce que الاولاد وكاع بغيتهم باش ياكلوا في خاطرهم، ياكلوا على راحتهم. هذه هي، درت مع ايران، وهذه هي شوية فاكهة وكاع. ومن بعد هنايا درت الكاطو هذا، déjà راني مبارطاجيه معكم الفيديو تاعه. وهنايا درت شوية مكسرات وكاع مع اتاي باش تحلى القعدة والهضره. هذه هي، هذا هو الروتين تاعنا كيفاش فات، حاجة بسيطة. تهلاو لي في رواحكم، واللي وصل لهاد اخر هاد la vidéo نقول شكرا لكل واحد وصل اخر la vidéo. bye bye، يا تشاو.